بصورة عامة بالحياة ما يكسر الإنسان غير الأشياء اللي يحبها. بفراقي هم تغني، أوف أنت الغلط بيدك رحت، كان الغلط مو مني. ما تسمع أخبار بعد هالمرة، مو فنك تجي، أنا اللي أرجع لك فن. أي والله. تهت. ما تشتاق بالليل؟ تشتاق، شلون ما تشتاق؟ شو تسوي تشتاق؟ اشتاق وبس. اخر مرة بكيت امتى؟ البارح. لو عاد بيك الزمن شنو شغله راح تطوخ عليها؟ شنو شغله ما تتمناها تصير؟ الما اتمناها تصير الاشياء اللي احبها الكاسرتني، هاي ما اتمناها. اقرر انسى، لكن من يجي الليل شو يصير؟ الحنين يصير اكبر من قراري. الله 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 الله.